السلام عليكم يا وجوه الخير يا العزاز والغالين. جيناكم اليوم بنشرة سخونة أكثر من البراد ديال اتاي فوق المجمر. هاد المرة القضية حماضت ما بين طيارات روسيا اللي بغى يجيب المغرب وبين شي ناس في ميريكان كيحلموا بمسيرة خضراء جديدة لسبتة ومليلية. شدوا معنا السمتة، راه كاين ما يدار هاد النهار. أول خبر معنا هو السوخوي 35. قال لك المغرب باغي يشري 30 طيارة مقاتلة من عند الروس. يا هلا لا وسيدي، بغينا السوخوي باش نطيروا في السماء بحال النسر. وزيد عليها واحد الخبير ميريكاني قال للإسبان المغاربة يقدروا يديروا مسيرة خضراء لسبتة ومليلية. ايوا دابا هاد الميريكاني واش باغي ينوض النحل ولا باغينا نمشيو نتصارعوا في سبتة بلا فيزا؟ المهم الخبر في راسكم، حنا راه واجدين، غير عطيونا غير الكارطيه والصباط د المشي. ونزيدكم واحد الخبير اخر قال لك اللعبة سالات مع البوليساريو. ميريكان بدات كتفكر تصنفهم ارهابيين، وايران حتى هي بدات كتحنزز علينا من تما. القضية ولات فيها الشياط، والبوليساريو دابا بحال هذاك اللي حصل في الحمام وما لقى ما يلبس. النهاية قربات والفيلم غادي يسالي والسيناريو باين من دابا. نمشيو دابا للسينيغال، تما ناضت الروينه. الحكومة دخلت في ال finale ديال الكان وبغات تخرج من الرياضة وتدخل في السياسة. وباز حنا يلاه فكينا الجرة مع غينيا كوناكري. الشيفورات ديال الكاميونات ديالنا كانوا محبوسين تما 3 شهور مساكن، والحمد لله دابا فكاو ليهم السراح. الله يرجعهم لوليداتهم على خير، راه الطريق صعيبة والكرش جيعانه. ونختموا باللي كيضر في الجيب، المازوت والبنزين غاليين، والحكومة قالت غتعطي الدعم لصحاب الطوبيسات والكاميونات. ايوا وحنا اللي كنمشيو على رجلينا ولا في الموتور شكون يدعمنا؟ وعاد واحد الاستطلاع قال لك غير الثلث ديال الشباب اللي كيتيقوا في البرلمان. وعجباه الثلث، انا بعدا كيجيني هذاك الثلث راه غير غلطوا في السؤال ولا كانوا صايمين. هذه هي اخبارنا اليوم، تبارك الله عليكم، وما تنساوش ديروا j'aime وبارطاجيو هذا الفيديو مع الحباب، وخليو لينا في ال commentaire واش نتوما مع السخوي ولا مع المازوت يرخص. وتهلاو ليا في راسكم، راه الوقت كيدوز والحساب كيجمع. السلام عليكم.